Salut chers élèves, j'espère que tout le monde va bien et bienvenue sur ma chaîne Guillaume Moustapha. Aujourd'hui, nous allons faire une séance de soutien concernant le chapitre Les ensembles. Bien sûr, au niveau tronc commun scientifique BIOF, c'est-à-dire le parcours international. Alors, cette séance, donc, comme j'ai déjà dit, c'est une séance de soutien. C'est une séance qu'on doit donc faire appliquer tout ce qu'on a appris dans ce chapitre, d'accord? Et pour cela, donc, comme vous voyez, je vous propose cet exercice. Alors, je passe directement à répondre à ces trois questions. Alors, je lis donc la première question. Donc, factoriser, voilà, il y a plusieurs expressions. Donc, je commence par cette expression, d'accord? Voilà, donc, on factorise. Question 1, d'accord? Donc, on factorise. Donc, je commence par cette expression. Plus 2 facteurs 3x plus 6 plus x facteur x plus 2 plus 8. D'accord? Factoriser بالعربية راهي عامل. d'accord? Donc, اللي نعمل غادي نعملو التالي. Donc, هنا في هذا السؤال عطينا التالي اللي هو الفاكتوريزاسيون. Alors, الله يرضى عليكم. يعني الفاكتوريزاسيون هاد السنه سورتو في لي دوفوار يعني في الفروض ما تعطيكمش بحال هذيك في لابلي بار دي طون ما تيعطوش بحال داكشي اللي ما تيعطى في الكوليج يعني تعطى شي حاجه اللي شويه ما نقولش كومبليكي ولكن شي حاجه اللي فيها شويه د لانتيليجونس داكور دونك باغ اكزومبل ايسي دونك بحال هنا دونك حنا شنو تنديرو في الديفلوب في الفاكتوريزاسيون الله يرضى عليكم اما تنفكروا في واحد العامل مشترك soit on pense à factoriser par un facteur commun, ça veut dire utiliser un facteur commun, ou bien on fait appel aux identités remarquables, qui est le facteur في المتطابقة العامة لأنه تساعدنا تما في التعميل. Donc, هادو هما الحوايج اللي كنا تنفكروا فيها. Ou parfois donc pour factoriser par un facteur commun, donc on peut donc faire voilà quelques décompositions pour avoir le facteur commun. Donc, الطرق اللي هي في الغالب كنا نستعملوها في الاعدادي كيف قلت اما تنبحث على عامل مشترك ولا تنستعمل متطابقه عامه. هاد السنه غادي تشوفوا بعض المرات نقدروا نفكروا في شي حويجات اخرى. يعني هنايا مثلا شوفوا معايا باغ اكزومبل هنايا شحال عندي انا من طير 1 2 3 4 هذا كله تنقدر نعتبروا كله طير هذا كله طير دونك 4 طير انا ملي تنشوف هنا ما تيبانش لي فاكتور كومون ولكن الله يرضي عليك هاد السنه خصك اون فوا تشوف ليكسبريسيون قلب على لي زيدونتيتي روماركابل. اول حاجه شوف واش كاينه شي ايدونتيتي الا ما بانش لك فاكتور كومون شوف واش كاينه شي ايدونتيتي روماركابل. بارفوا تقدر هذيك المتطابقه الهامه ما تتبانش لك مزيان تقدر تكون مشتته. انا غادي نشوف شوف الله يرضيك وانا دي نصيحه شتي في سورتو هذا العام هذا لانه شفنا 4 ايدونتيتي روماركابل واحد 4 ديال المتطابقات الهامه في الفاكتوريزاسيون كنستعملوا غير جوج يعني هذيك اللي فيها ا على بويسونس 3 يعني ا اس 3 زائد بي اس 3 كتساوي 1 تعبير و ا اس 3 زائد بي اس 3 كتساوي تعبير. دونك عندنا جوج متطابقات هامه داكوغ. انا كاع نذكر بهم باش الامور تكون واضحه. ها هي فينا عندنا ا اس 3 زائد بي اس 3 ا على بويسونس 3 بلس بي على بويسونس 3 سي فاكتوريزاسيون ديالها هي ا بلس بي فاكتور ا او كاري موان ا بي بلس بي او كاري. وعندنا واحده اخرى كتشبه ليها ا على بويسونس 3 موان بي على بويسونس 3 شنو تساوي ا موان بي فاكتور ا او كاري بلس ا بي بلس بي او كاري داكوغ. وهنا رد بال ما عندناش واحد دو هنايا داكوغ ماشي بحال هذاك لي زيدونتيتي اللي شفنا في الكوليج. دونك هنا شنو تيبان لي شتي غير تشوف شي حاجه او 3 تقدر تكون عندنا شي وحده في هاد الجوج. انا تنتبه لي هنا اكس على بويسونس 3 مزيان. شوف الا قربنا هاد 8 شنو هي راه في الحقيقه راه هي ايكار اس 3. انا كاين شي اعداد خاصكم تعقلوا عليهم الله يرضى عليكم. 8 ديما عندك الحق تكتبها على شكل ايكار اس 3 الا حسبتي ايكار اس 3 راه هي 8 8 سي 2 على بويسونس 3 27 حتى هي نحفظها راه هي 3 على بويسونس 3 الا حسبتها تلقى 27 64 حتى هي 4 على بويسونس 3
وعاوتاني عندنا لو 1 هذا تري كوني راه هي 1 نقدر نكتبها على شكل 1 على بويسونس 3. دونك هاد لي 4 تيتعطاو بزاف في لي زيكزارسيس، هادو هما اللي تركزوا عليهم بزاف. داكوغ بارفو مثلا 1000 هادي راه واضحه، هادي نقدر نكتبها هي 10 على بويسونس 3. دونك هادو هما اللي تيتعطاو بزاف. داكوغ سيرتو هاد الاربعه الاول هادو. انا تنشوف 8 الا قربت على هذا غادي تبان لي ايدونتيتي هو ماركاب. دونك هادشي اللي غادي ندير. شوف شنو غادي ندير. هاد اكس على بويسونس 3 غادي نخليها، غنقلب عندها 8 plus 2 facteur 3x plus 6 plus x facteur x plus 2. هنا الله يرضى شوف هذه ايدونتيتي ريماركابل. هنا نقدر ندير واحد فاكتوريزاسيون هنا لداخل، هنا ما عندي لا فاكتوريزي امور واضحه. دونك هنا شنو نقدر على 8 نقدر نجي نكتبها 8 حولتها هنايا، وفي نفس الوقت نقدر 8 نعوضها باش ب 2 على بويسونس 3 باش من بعد تبان لكم ليدونتيتي كي غادي تكون. دونك شنو يكون عندي هنا x plus 2 a أس 3 زائد b أس 3 c'est a plus b facteur x au carré plus x fois 2 c'est 2x pardon on a moins عندنا تكون عندنا moins هنايا تكون هنا plus voilà moins donc نضرب x في 2 donc 2x plus 2 au carré 2 au carré يعني 2 أس 2 راهي 4. دونك شنو درت انا هنا غير هذا ما ذلك طبقت على القاعدات يعني هاد المتطابقه لهذا حتى شي حاجه اللي هي ما كايناش هنا تتبان لي هاد جوج غادي نحتفظ بها، وهاد 3 زائد 3 اكس زائد 6 كيبان لي هاد التعبير اللي هنا داخل نقدر نعمل ب 3 6 راه هي 3 في جوج. الا عملت 3 هذيك 3 ملي تخرج على برا تضرب في جوج شحال تولي 6 وداخل شنو يبقى ليا؟ بقى ليا اكس زائد جوج زائد هادشي غادي نخلي اكس عامل ل اكس زائد جوج. هنا ولا تيبان لي واحد الفاكتور كومون ها هو فين هو، يعني عندي 3 ديال لي تيرم وفاكتور كومون راه هو اكس بلس 2. دونك غادي نعمل بيه ملي تيكون عندنا شي تعبير كبير ملي تعمل بهذاك الفاكتور كومون سي ميو انك تفتح معقوفات. هنايا نجي نكتب هاد التعبير ها هو فين هو زائد 4 زائد هنا تبقى 6 هنا تبقى اكس. هاد الاقواس اللي كاينين داخل تنحيدهم، هاد الاقواس اللي كاين داخل المعقوفات. هنا الا حيدنا هاد الاقواس حتى حاجه ما تبدل، هادشي علاش غادي نحيدهم دابا نيت باش منضيعش وقت. يا ابخي غادي نسامبليفي نبسط هادشي اللي كاين داخل. دونك شنو يولي عندي هنايا غتولي اكس بلس 2 فاكتور كوا هنا هاد اكس او كاري غادي تبقى موان 2 اكس بلس اكس شحال تعطينا موان اكس و 4 زائد 6 شحال راه هي 10 وتنكونوا جاوبنا على يعني فاكتوريزينا بروميير اكسبرسيون. D'accord. Maintenant donc je passe à la deuxième. Voilà. 27x à la puissance 3 plus 3x moins 1 moins 1. D'accord. Donc de même façon شنو غادي ندير هنايا؟ هنا عاوتاني الا حليت مزيان ما غاديش يبان ليا فاكتور كومون لي زيدونتيتي هنايا على دوك ديال الكوليج ما باينينش كاع هنايا. مي بويسكو كاين عندي هنا واحد اكس على بويسونس 3 دونك هنا تنبدا نفكر في هذوك لي زيدونتيتي اللي يلاه كتبت اللي فيهم ا اس 3 زائد بي اس 3 ولا ا اس 3 ناقص بي اس 3. غادي هادي نقدر نكتبها هي هادي 3 اكس الكل اس 3 يعني 27 راه هي 3 اس 3 3 اس 3 في اكس اس 3 نقدر هادو نرجعهم نكتبهم في بويسونس وحده 3 اكس لو تو على بويسونس 3. الا حسبنا هادي راه تعطينا هادي هاد موان زان نقدر نقربو عند هادي اي اون ميم طون ان نقدر نكتبو هو 1 على بويسونس 3 غير هاد واحد كتبتو هو 1 اس 3 دونك تيبقى هادشي اللي نكتب هاد التعبير بلس 3 اكس موان زان. هادي راه ايدونتيتي روماركابل باش شنا هاد السنه هادي. دونك شنو تولي عندي هنا؟ تولي عندي 3 اكس موان زان فاكتور كوا 3x au carré plus 3x fois 1 c'est 3x plus le 1 au carré c'est 1 نكتب au carré باش تبان لي ونكتب هذا التعبير اللي بقى ليا اللي هو 3x moins 1. داكوغ. دابا شنو غادي ندير هنايا؟ نقدر حتى نحسب هادشي بعدا. دونك 3x moins 1 فاكتور شنو هادي تعطينا 9x au carré plus 3x plus 1 plus 3x moins 1.
Et par la suite, ici, il y a un facteur commun qui est 3x moins 1. Aussi mieux, on va crochet ou que ce soit avec chez هذا terme يقال هادشي هنايا اللي هو 9x au carré plus 3x plus 1 d'accord plus وهنا شنو يبقى لي انا راه بحال عندي 1 فوا التعبير يبقى لي غير لو 1 انا ملي تنشوف مزيان هاد لي بارونتيز ما عندهمش دور هنا نقدر نحيدهم لانه نحيدهم ما يقع حتى شي تغيير لانهم مسبوقينش بناقص داكور اي ابخي هاد لي كروشي هاد المعقوفات تنسموهم بالفرنسيه لي كروشي يمكن ليا نرجعهم دي بارونتيز اخواس ونسامبليفي هادشي اللي كاين هنا واش يولي عندي 9x au carré plus 3x و 1 plus 1 c'est 2 تنكون جاوبت هنايا داكور maintenant je passe voilà هاد l'expression x au carré moins 5x plus 4 هنا عندنا واحد التعبير اللي غادي نشوفوه هاد السنه في دروس اخرى كيفاش نعملوه شفنا طرق في الاعدادي لكن حتى في الاعدادي ما كناش تركزوا على بحال هادو لانه فيهم شويه ديال الصعوبه هاد السنه غادي تشوف واحد الدرس غادي نشوفوه ان شاء الله خاص بلي زيكواسيون دو دوزيام دوغري غادي نشوفو كيفاش نديرو الفاكتوريزاسيون ببساطه ما نبقاوش في المشكل انا هنا نقدم لكم واحد الطريقه هي بارمي لي تكنيك اللي تنقدروا نوظفوا باش نديرو الفاكتوريزاسيون شوفوا انا شنو غادي ندير عليكم هاد الطريقه تتجي من بعد كثره الخدمه فوالا هاد موان 5 اكس نقدر نجي نكتبها انا مثلا هي موان 4 اكس موان اكس يعني شديت هادي عوضت بها التعبير هذا موان 4 اكس موان اكس راهي موان 5 اكس بلوس 4 داكوغ اي باغ لا سويت شنو ندير نشد هاد التعبير غادي نعمل يعني شنو درت عملت غير واحد الجزء نعمل هنا شنو يولي عندك يولي عندي اكس عامل لي اكس ناقص 4 وهنا غنحاول ندير واحد القوس هنايا في هاد البلاصه هادي باش تبان ليا هاد اكس ناقص 4 يبان ليا لانه ولا تيبان ليا هاد اكس ناقص 4 تقريبا راه وانا نفترض ما تنجي كتبت ناقص اكس زائد 4 انا ملي تنحقق مزيان هنا شنو تيبان ليا التعبير راه معمل وهاد التعبير نوعا ما تيشبه هذا اللي كاين هنا داخل يكفي ندير غير واحد البارونتيز نعرف نوضع ويولي هاد التعبير هو هذا كي غادي ندير يولي عندي اكس ناقص 4 نفتح قوس هنايا الا فتحتي قوس هنا هاد الاشاره اللي كيكونوا هنا تيتبدلوا يعني حنا عندنا غير اشاره واحده هذيك زايده تولي ناقص الا حيدنا هاد الاقواس هادي مع العلم انها مسبوقه بناقص غادي تغير الاشاره ونرجعوا في الكلمه داكوغ دابا شنو اللي تيبان ليا ولا تيبان ليا واحد الفاكتور كومان اللي هو اكس ناقص 4 غنعملو بها هنا شنو بقى ليا اكس دونك اكس وهنا شنو بقى ليا راه بحال عندنا واحد اي فوالا دونك سي فيني داكوغ كاين عندنا واحد ليكزومبل اخر هو فين هو تا هو نخدمو بنفس الطريقه نقدر نبدا حتى هو ماشي مشكل موان اكس او كاري بلوس 2x moins 3 صراحه الفكره علاش تعتمد كتعتمد على العدد اللي تيكون غير مرتبط ب x يعني تنحاول هذاك الشيء اللي كاين هنايا ملي نحاول نكتبو على شكل تعبير نحاول هذا العدد اللي كاين يبان لي هنا بحال هنا 3 خصها تبان لي هنايا دونك شنو غادي ندير x au carré هاد 2x نقدر نكتبها هي 3x moins x 3x moins x هي 2x moins 3 et par la suite نعمل هنا شوف اللي عندي x factor x plus 3 وهنايا نقدر ندير واحد القوس هنايا باش هاد x موازا تولي x plus 3 داكوغ درت القوس هنا تبدا الاشاره من بعد هو الفاكتور كومان ولا واضح هو x plus 3 واش غتبقى لي هنا x موان واش غيبقى لي هنا 1 ونساوي دونك سي فيني maintenant je passe par cette expression. Donc, je vais x à la puissance 3 moins 2 racine 2. هذه identité remarquable. 2 racine 2 الحقيقة شنو هي racine 2 le tout à la puissance 3 ونقدر بلا parenthèse. هذه راه إلا حسبناها شوفوا باش تبان لكم مزيان racine 2 à la puissance 3 نقدر نكتبها أنا هي racine 2 au carré fois racine 2 à la puissance 1 2 plus 1 donc c'est 3 شديت غير هاد البويسونس هاد القوة فككتها
fois de racine 2 au carré, donc c'est 2, et 2 fois racine 2, donc c'est 2 racine 2. Donc هذه نقدروا نكتبها على هذا الشكل. بصفة عامة وهذه ممكن تعقلوا بها قاعدة الله يرضى عليكم. بون اعتبروها بحال شي قاعدة. دونك إلا عندك إكس راسين ديال إكس، فوالا ولا راسين إكس على بويسونس 3، هذه إلا حسبنا الله يرضى عليكم شنو تعطينا؟ ديما افيك إكس هنا راه سي بوزيتيف، داكوغ؟ توجور تتساوي ليا إكس راسين إكس. هاد الكتابة ديما كتساوي هاد الكتابة، داكوغ؟ يمكن لكم ديروا هاد ديمونستراسيون بحال كيف درت قبيله، راسين 2 على بويسونس 3 فورمالمون بسيطة مكاينش شي صعوبة، داكوغ؟ فوالا، دونك فين ما تلقى إكس راسين إكس يمكن لك تعوضها براسين إكس على بويسونس 3. دونك دابا ليدونتيتي راه واضحة نطبقوها ديريكت، دونك سي إكس موان راسين 2 فاكتور إكس أو كاري موان ولا بلوس هاد إكس في راسين 2 سي إكس راسين 2 plus هاد لو راسين 2 au carré donc c'est 2 راسين 2 au carré c'est 2 c'est fini. donc هنا نبقى نمشي دابا لهاد ليكسبرسيون هادي plus 2x au carré plus 5x plus 10. في الحقيقة هاد السنة هادي في الفاكتوريزاسيون ما تعطوكمش بزاف ديال لي زيكسبرسيون في الدوفوار، غير هو تيركزوا بزاف على بحال مثلا هادي بحال هادي بحال هادي. يعني هذيك الفاكتوريزاسيون اللي غادي تعتمد على انك توظف ايدونتيتي روماركابل، تعتمد على انك بارفوا تشونجي لوردر ديال لي تيرم باش يبان لك ما تعطاكش شي تعميم اللي هو عادي، داكوغ؟ دونك خاص تكونوا ضابطين الامور. بحال مثلا هنا ملي تنشوف هاد ليكسبرسيون يعني حتى التلاميذ اللي تيخدموا مزيان ما يبانش ليهم هنايا الفاكتوريزاسيون. شكون اللي غادي يبان ليه؟ هو هذاك اللي تيكثر بزاف، يعني تيخدم، يعني كل ما خدمتي بزاف التمارين كل ما اكتسبتي تقنيات، داكوغ؟ كون عندكم مكتوبه اللي فيها تمارين وحلول تعرفوا تختاروا كتب، لان دابا السوق ولا مليء بالكتب اغلبها لا يرقى المستوى ديال واحد باغي عنده طموح كبير باش يمشي مزيان في الرياضيات. دونك الانسان يعني يقلب على اللي يوجهو، يعني لي بروف اللي تيقروكم راهما على درايه بالامر، هما تيوجهوكم ويقدروا يحدوا لكم يعني الكتاب اللي تخدموا فيه ويكون في المستوى، داكوغ؟ مزيان. نرجعوا هنايا. دونك بحال هنايا كاين اللي ما غادي يبان لي والو شخصيا، يعني اللي جيت نشوف المره الاولى نقدر نتعطل نبقى نفكر بزاف. انا هادي راه ديجا راني حليتها، غير تنشاطر معكم الحل ديالها. دونك هنا شنو غندير؟ شوف معايا الله يرضي عليك، x على بويسونس 3 هي فين هي؟ غنشونجي لوردر، نقلب عند هاد 5x بلس 2x au carré بلس 10. شنو درت في الاول؟ شونجيت لوردر، ولكن شونجمون لوردر راه انت في الاول كدير واحد التفكير اللي هو مونطال وتيبان لك شنو غادي دير، كتشك في شي حاجه. دونك انا نشك ربما انا فاكتوريزيت هنا وهنا يبان لي فاكتور كومون. هادشي اللي غادي ندير هنا x على بويسونس 3 بلس 5x غنعمل ب x شتولي عندي تولي x فاكتور x او كاري بلس 5. الا ضربت هادي في هذا عطيني x على بويسونس 3 و x في 5 في 5 تري بيان. وهنا نعمل ب 2 هاد 10 راه هي 2 فوا 5. الا عملت ب 2 شنو يولي عندي؟ x au carré plus 5. Et par la suite, voilà, donc عندنا واحد فاكتور كومان اللي هو x au carré plus 5 فاكتور هنا تبقى x وهنا تبقى 2. فوالا حنا ساليين. دابا غادي نمشيو للديفلوبمون. Voilà, deuxième question, on développe. Et on réduit. Ou bien on simplifie, d'accord? Donc, غادي ناخدو فوالا هادي شنو عندي هنايا x moins 3 facteur x plus 1 facteur x plus 3. دونك شنو تيبان لينا هنا؟ تيبان لي عندي 3 فاكتور. دونك اول حاجه خاصني نبدا نيليميني في لي فاكتور، نبدا نقلص فيهم. يعني نقدر نحتفظ بهاد الفاكتور وندير ديفلوبمون ديال هادشي، نشر هادشي اون ديفلوب راه هي ونشر هنايا اون ديفلوب صافي ننشر، داكوغ؟ دونك عقد ديفلوبمون هي النشر. دونك نقدر ننشر هادشي وهداكشي اللي خرج لي عاوتاني ننشرو مع اكس ناقص 3، يعني نضربو في اكس ناقص 3. تقدر عاوتاني حتى تحسب هادشي وهداكشي اللي خرج لي عاوتاني نضربو فيه. دونك تيبقى لك الاختيار، غير لا لاحظتي مزيان سي اون غومارك تري بيان.
On voit donc ici, donc on peut appliquer une identité remarquable que vous avez déjà vu au collège. On dit x moins 3x plus 3. On a une identité remarquable, on a قربنا نبدياتو. حنا تنعرفوا البرودوي راه كوميتاتيف، دونك عندنا الحق نديرو هاد القضية. دونك شنو اللي عندي؟ x moins 3 facteur x plus 3 facteur x plus 1. D'accord? Et par la suite, on a كيف قلت نديرو identité remarquable. دونك شنو اللي عندي؟ On a dit x au carré moins 3 au carré, c'est 9. Tu vas dire x. C'est l'identité remarquable. Et par la suite, je continue donc à développer. X au carré fois x, donc c'est x à la puissance 3. X au carré fois 1, c'est x au carré. Moins 9 fois x, c'est moins 9x. Et moins 9 fois 1, donc c'est moins 9. Là, on va faire la simplification. D'accord? Je d'abord on dit 2x moins 3 à la puissance 3. On dit متطابق على التسويق مباشر. On applique directement l'identité remarquable للشمال سنة a moins b à la puissance 3. C'est 2x le tout à la puissance 3. Plus notre moins 3 fois هذه au carré fois هذه. 2x au carré fois 3. Plus, moins, plus quoi? Plus 3 fois quoi? Fois le carré de la fois 2x fois 3 au carré et moins à la puissance 3. نحسب هذه إلا حسبنا هذه فرقنا l'exposant على 2x 2 à la puissance 3 c'est 2 fois 2 fois 2 donc c'est 8 donc عندي à la fin عندي شنو غتلقى 8x à la puissance 3 لأن 3 نفرقوا على بجوج. إلا حسبنا هذه شنو غتولي عندي هنايا؟ تولي عندي 4x au carré ياك 3 fois 4 donc c'est 12 fois 3 donc c'est 36. Ah voilà, donc 36, d'accord? Fois x au carré, donc c'est moins 36x au carré. Avec d'autres, 3 fois 4, donc c'est 12. Et 12 fois 3, très bien, oui. Nous on a 3 au carré, c'est 9. 3 fois 2, 6. Et 6 fois 9, donc c'est 54. Fois x, donc 54x. Plus 54x. Moins 3 à la puissance 3, c'est 27. وتنقولوا سالب. داكوغ نمشيو لهادي عاوتاني. دونك غادي هنا نحسبو نقدر هنا نمشيو بطريقه عاديه راسين 2 فوا راسين 3 راسين 2 فوا 1 راسين 2 فوالا اكسيتيرا فوا اشاك تاعنا نضربو في هذا تاعنا ولكن طويله الطريق. نقدروا نديرو طريقه اخرى افضل الى شفنا مزيان. هذه راه تتبان لي ايدونتيتي روماركابل ولكن خصني ندير واحد شونجمون ديال لوغ. غنشونجي هنا في هاد البلاصه. شنو غندير؟ غنبدا بهاد راسين 3 هي الاولى نتبع واحد نتبع هاد راسين 2 داكوغ وغادي نخليها ما نغير فيها حتى حاجه. دابا شكون تيبان ليا؟ تبان لي ايدونتيتي روماركابل ا زائد بي عامل لي ا ناقص ا راه هي راسين 3 بلس 1 داكوغ. واش تولي عندي ا au carré moins b au carré و ا راه هي راسين 3 بلس 1 ها هي راسين 3 بلس 1 au carré moins راسين 2 au carré. صافي نشوف هادشي ونبسطو مزيان. هادي راه ايدونتيتي روماركابل شنو راه نفات ا بلس b au carré دونك سي راسين 3 au carré ياك بلس 2 fois racine 3 fois donc c'est 2 racine 3 plus le 1 au carré donc voilà moins racine 2 au carré c'est 2. حسبوا دايرتهم racine 3 au carré c'est 3 on a 1 donc c'est 4 et 4 moins 2 c'est 2. بقات لي غير هادي ها هي نكتبها 2 racine 3. هاد التعبير منقدروش نديرو سامبليفيكاسيون لأن أنا عندي واحد راسين هنا معنديش دونك هنا تنوقف فوالا غنساليت développement ديالي. غنمشيو للتخوازيام كيسيون. Montrer que n à la puissance 3 plus 1 n'est pas premier. شنو تنعرفو هنا لي نومبر بروميي؟ لي نومبر بروميي عندهم إلا تنقول مثلا x ان نومبر بروميي يعني هاد x عنده دو ديفيزور ان يلوي داكوغ. دونك بروميي تيكون عنده دو ديفيزور واحد ولا عنده نفسه. نشوف هادي واش شنو غادي ندير هنايا. فوالا عندي واحد ليكسبريسيون نقدر نجاوب نستغل هاد الدرس هادي. يعني نقدر نجي نكتب باغ اكزومبل هنايا
Alors, une fois que tu as l'expression, tu as une identité remarquable. Donc, tu as 1 à la puissance 3 plus 1 à la puissance 3. A plus A à la puissance 3 plus B à la puissance 3. Tu as fait la factorisation. Donc, c'est quoi? C'est 1 plus 1 facteur 1 au carré moins 1 fois 1, donc c'est 1, plus 1 au carré, donc c'est 1. Donc, je vais te dire, on va te dire sous forme de produit de deux entiers, d'accord? Ça veut dire que les deux entiers, c'est la division de هذا وهذا division de هذا. وزيد عاوتاني هذا راه عنده diviseur اللي هو 1. la division ديال tous les nombres, d'accord? إذا tous les entiers بغيت نقول زعما العدد واحد راه ديفيزور ديال جميع الاعداد اللي هي طبيعيه يعني بور تو لي زونتي ناتوريل. اذا شنو اللي عندنا؟ هاد ليكسبرسيون ولي عندها او موان بعدا 3 ديفيزور. عندنا هذا وعندنا هذا وديجا حنا تنعرفوا واحد راه سي ان ديفيزور ديال هاد وزيد عاوتاني هاد التعبير نفسه. بون راه هنا راه عندي 4 داكوغ. عندي هذا ديفيزور وهذا ديفيزور ولو 1 ديفيزور وزيد عاوتاني هذا ديفيزور. D'accord? Donc, je change maintenant. Et puisque n à la puissance 3 admet plus de 2 diviseurs, donc dans le entre parenthèses, عندنا le 1 وعندي العدد نفسه اللي هو n à la puissance 3 plus 1 وعندي هذا وعندي هذا. هذا غير بغيت توضح. Alors n à la puissance 3 plus 1 n'est pas premier. Et voilà donc, on a fini dans cette séance. Merci infiniment à votre attention et je vous donne rendez-vous à la prochaine fois. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.